خوش قوي. كنا بكرين نفرحوا بالمطر كي يطيح هذا الوقت كي يدخل الخريف نفرحوا باللي الخرفي نفرحوا بالخرفي هذا الحمد لله احنا باللي اعطاها ربي وربي وكان يبغي كي يبغي يدير يدير احنا قاعدين نهضروا باطل بركه وسيء هذا مكان احنا نهضروا نقولوا الحياه مليحه وسيء وربي يعرف اش يدير الحمد لله ها والحمد لله هذا الوقت اللي طاحت فيه هذا الخريف تاعنا الله يجعل فيها البركه ان شاء الله هذا الوقت المريقه اللي فيه الخير ان شاء الله الا خاطر المؤلفه ما تجيش القيس وذ الخطره جات تبارك الله والحمد لله ورانا فرحين بها رانا فرحين بها ان شاء الله والحمد لله وجات مع العريس وجات مريقله كل اللي جاب عروس في نهار اليوم ان شاء الله فيها البركه في وقتها توجد العرس في الوقت توجد كي دير دير العرق ودير كذا وتوجد وكي يجي الخرفيه تجي في ساعه طالعه تولي الشجرة كل حية مليحة تنفع كل حية الشجرة كل حية تنفع كان الجفاف وذكرها يتحل شوية الخير إن شاء الله ربي يجيب إن شاء الله الخير وفيها البركة وربي يحفظكم ويستركم ويحفظ الجزائر ويجيب لنا ربي الخير وتبرد ويبرد الجفاف وما يكون والو غير الخير إن شاء الله هذا يكون الخليف إن شاء الله يبشر بالخير إن شاء الله طلبوا عام تاع خير إن شاء الله يكون أحسن من العام اللي مضى إن شاء الله فيه الخير والعافية والحفظ والسلامة إن شاء الله ويكون خير للفلاحة إن شاء الله والحيوانات